سارنا اليوم إلى جبل خوني المشهور بمدرجات سعال. هاي التفاصيل مسجلة هنا، طول المسار وارتفاع المسار وفارق الارتفاع، والارتفاع نقطة النهاية نفس الشيء. وهنا التفاصيل إذا كان واحد يمشي ولا يركض متى بيوصل تقريبا. كيف جابر؟ مستعد؟ لا نبدأ المسار إلى الأمام. لا رجوع. يلا بنشوف اليوم اللياقة من بنوقف عند أي درجة عاد. مواقف السيارة. انطلقنا من هناك. المسار مقسم إلى 3 أقسام: طريق ترابي، وبعدين درج عبارة عن 626 درج، وبعدين طريق ترابي مرة ثانية. هناك بعيد المسار الناس يطلعوا واضحين من بعيد. طبعا المسار كله صعود. شوف اللوحة الفنية، صورة السلطان قابوس السلطان هيثم، مكتوب عبد الرحمن المحاربي. ما شاء الله عليه. المسار ما شاء الله، هذا المسار فيه حركة كبيرة، الناس رايحة ورادة، مختلف الأعمار، مختلف الجنسيات. هناك الدرج يبدأ فوق. المسار هو ياخذك من هنا إلى فوق. بس قلت بشوف المناظر. شوف الحركة، شوف الناس، ما شاء الله. نكمل طريق الترابي. قلنا نصور لكم الواقع يعني. من نقطة وقوف السيارات إلى هنا كله صعود، يعني ما طريق ترابي سيدة، لا كله صعود، وبعدين درج يكمل. اقتربنا من الدرج. الحين وصلنا لأول الدرج. مكتوب عليه 626 درجة، وفوق مكتوب 630، لكن الأغلبية يقول 626. وهذه مدرجات سعال. يقولوا اني مسوين هذه الدرجات سنة 2001، يعني الحين 19 سنة، يعني من حقها شوية الدرج يتكسر، لكن تكسر عشان مياه الأمطار يمكن. بس 590 ما 500 600. انت مسوي 600، انت ما حسبت هذين. 626. احنا يمكن مرينا على 20، باقي 600. يلا ما عليك، ماشي منه ديسكاونت 590 بلاك فرايدي. وصلنا 550، باقي لنا يعني قصدي 550. باقي لنا 500.
150. جابر باقي القليل. خلي فيه 400 درجة باقي. لو يحطوا بعد في هذا الدرج كم تقريبا حرقت من السعرات. يحمسوا الناس. عاش جبير. باقي تقريبا نص المسافة أو أقل بشوية. رسالة للجميع: نسمات الهواء العليل من هذا المكان يبين البحر. أعتقد هذا صوب السيب، وكنيس صناعية. كتابات على طول الطريق، توعية بالنظافة، المحافظة عليها. وكذاك كملنا 626 درجة. والحين الجزء الثالث والأخير اللي هو الطريق الترابي، ونصعد إن شاء الله إلى برج الأرسال. هنا الطريق مش شبه مستوي تقريبا، بعدين هناك طلع حادة شوية. قبل عن نصعد فوق خلنا نشوف المنظر في هذا المكان. كم المسار قبل شوية حد طاح في هذا المكان، فأحسن واحد وهو نازل ما يركض، لأنه ما تعرف هذه الأحجار الصغيرة ممكن تزحلقك أو شيء. فلاحظت كثير ناس وهم نازلين يركضوا. قريب نوصل محطة الأرسال. خطوات بسيطة. محطة الأرسال آخر مكان في المسار. بنطلع فوق نشوف الإطلالات. أخذنا حوالي ساعة مع كم وقفة؟ 4 وقفات أو 5؟ في وقفات كذا بسيطة، لكن وقفات ما يمكن وقفتين كان شوية مدة طويلة، لكن مناسب. هم حاطين المتوسط 45 دقيقة أعتقد أو 40 دقيقة تقريبا، واحنا زودنا شوية مع الوقفة. طبعا الرياضيين 25 دقيقة. أي اللي يركض. هرولة. احنا ما نريد نركض، عاد نتعور بعدنا. هذا أبو قاسم. عاد مو يجينا هليكوبتر يجينا.
هذه جبال الحجر الشرقي. الحين خلصنا المسار، الحين خلاص ننزل. مسار كله كان صعود، لازم واحد يتدرب قبل أن يجي إذا كان مبتدئ في الهايك.